اليوم رح اعملكم بولونيز عشق الاولاد. يعني وش الجديد؟ بالله انت قولي لها شيء. بولونيز خطيرة ما راح تتغير. امشي روح نغيرها في المطبخ. انقذوني. اليوم رح نعمل وصفه البولونيز اللي الاولاد كثير بحبوها. احنا بنضيف اضافات زي ما اتفقنا. خوله، وش الاضافة اللي بتضيفينها؟ بناخذ رغيف من الخبز وبنفتفته وبنحطه فوق الاسباجيتي. وانا بضيف لك اضافه الجبنة، لان الجبنة حبيبه الاطفال، واكيد اي طبق فيه جبنه يحبونه. يلا نجرب. عندنا لحم مفروم، بصل، ثوم، صلصة الطماطم، سباجيتي مسلوقة، صلصة الطماطم مع الكريمة الجاهزة، جبنة الموتزاريلا والخبز. حزيد الزيت في المقلاية تبعيتي وحقلي شوية بصل، ورح ننزل على البصل بشوية ثوم، رح ننزل باللحم، تعطيني اللحم ونشوحه لعند ما يتغير لونه. رح نزيد صلصة الطماطم، كمان حنضيف صلصة الطماطم مع الكريم. تحطين العلبة كاملة؟ ايوه، لانه هي هاي اللي حتعطي صوص للمعكرونة. راح اضيف البقدونس مع الثوم وفتات الخبز. من بعد ما تستوي الاسباجيتي راح نحطها في البايركس، وبنحط فوقها الفتات، وبنحط الجبنة اكيد. وبهيك البولونيز مع الجبنة والخبز المحمص صارت جاهزة، وعليكم بالعافية.